فأين الاتفاقات؟ وأين الوسطاء؟ ومن يحمينا من الغول بعدما اشتهى دمنا؟ السلام عليكم. هذا شكل النجاة مبتورة الأطراف. منذ صباح اليوم استيقظنا على كمية اختراقات فاقت حد الجنون، أكثر من 30 شهيدا، فمشاهد الموت تعود من جديد، ورائحة الدم تفوح من بين بقايا البيوت. صراخنا يتكئ على فاجعة أكبر من الاحتمال، وكل ما يحدث يجرد من حقه ويمنح اسما مزيفا يسمى بوقف إطلاق النار. صدقا والله شعرت بالإعياء، لا من هول الصدمة وحدها بل من تكرار الخذلان. ما زال تفكيرنا يحم نحو الموت وحول الموت. نبحث عن نجاة بأرواح أنهكها الانتظار منذ شهور طويلة، وحين ظننا أننا تنفسنا قليلا اكتشفنا أننا عاجزون عن تصديق عودة دوامة الحرب. فأين الاتفاقات؟ وأين الوسطاء؟ ومن يحمينا من الغول بعدما اشتهى دمنا؟ والله المستعان.